هذا البرنامج برعاية البنك الأهلي المصري، بنك أهل مصر. مصري أمانات وجلسات، مجلس شعب وأمن واقتصاد والسياسة، كل يوم جديد في مصر في ساعة. ودلوقتي مصر في ساعة مع الكاتب الصحفي محمد علي خير برعاية البنك الأهلي المصري. هل رأيتم سيد الرئيس طوابير السولر على محطات البنزين والتي تمتد لكيلومترات؟ هل وصلك تقرير سيد الرئيس عن حالة البؤس اللي عليها السياحة المصرية النهاردة؟ هل علمت يا ريس بارتفاع الأسعار الرهيب الذي يكوي جيوب المواطنين كل ساعة؟ سيد الرئيس، هل وصلت إليكم أنباء حوادث السرقات وقطع الطرقات في وضح النهار؟ يا ريس، الحوادث بقت بتحصل عينك. تخيل سيد الرئيس أن قلب القاهرة وهو ميدان التحرير تنتشر فيه أعمال البلطجة جهارا نهارا، ولا حياة لمن تنادي، ويبتعد ميدان التحرير عن وزارة الداخلية، الوزارة الأم لحفظ الأمن في مصر، بضعة مترات. هل علمتم سيد الرئيس بتكسير البلطجية لفندق سميراميس؟ شوية عيال عندهم 15 سنة بيحدفوا العربيات بالطوب، بيحصل في قلب عاصمة مصر. هل يا ريس، لو فتحت الباب مدة الحلقة مش هتكفي. سيد الرئيس، لو تمعنتم في سطوري السابقة إليكم ستجدوا أنني لم أتعرض للخلاف الكبير بين السلطة والمعارضة، ولم أتحدث عن الدستور وسنينه ولا عن قانون الانتخابات. أنا بتكلم معاك يا ريس بصفة مواطن، بلسان ملايين المواطنين، عن حق كمواطن في الأمن والاقتصاد. الاقتصاد يعني لقمة العيش. أنا كمواطن ما بتفرجش على التوك شو ولا حاجة، لأني عرفت بكل حاجة. عارف يا ريس، شباب مصر النهاردة اللي كان عنده أمل كبير في بلده بعد الثورة، كان عنده أمل إنه هيلاقي شغل، النهاردة الكل بيدور على أي طريقة يهج بيها من البلد، من مصر. الأمانة برضو يا ريس تخليني أقول لحضرتك إننا ما نقدرش نحملك مسؤولية كل حاجة من دي، أو نحملك كل مشكلات البلد. أكيد البلد كانت بايظة قبل ما تستلمها، بس خلينا نتفق إن كان في أمن وكان في أمان وكان في لقمة عيش. المعارضة والقوى السياسية بيتحملوا النهاردة جزء من اللي بيحصل، والإعلام بيتحمل جزء، لكن المؤكد يا ريس أن المسؤولية الأكبر عند سيادتك بصفتكم الرئيس المنتخب وصاحب السلطة وبيده القرار. المعارضة مش بإيديها قرار. حضرتك شايف الأجواء أصبحت ملتهبة إزاي في البلد وبشكل كبير، بدرجة خلت بعض وسائل الإعلام توصف مصر بأنها بلد خرجت عن إدارة النظام ليها. بصراحة يا ريس، في كم هائل كمان من الأخطاء الكارثية اللي بعض المستشارين حولك والحكومة بيرتكبوها، بياخدوا قرارات وبيطلعوا تصريحات تهيج الدنيا وتولع البلد أكتر. يعني مثلا في عز أزمة السولر والناس اللي واقفة طوابير بالساعات ومش طايقة نفسها، لأن الواحد منهم ممكن يقعد يوم كامل واقف في طابور السولر، ممكن على بال ما يوصل لعامل البنزينة يقول له السولر خلص. تخيل يا ريس في عز ده كله الحكومة تعلن امبارح عن مشروع توزيع البنزين بالكوبونات، حاجة في منتهى الذكاء. هو احنا في ايه ولا في ايه؟ وبعدين يا ريس، في اللي بيحصل، تفتكر حكومتك عاملة خطة استعداد ليوم السبت اللي جاي، يوم صدور الحكم في قضية مجزرة بورسعيد؟ شفت امبارح ايه اللي حصل قدام بيت وزير الداخلية السابق محمد إبراهيم، واللي بيحصل هنا وهناك بخصوص مجزرة بورسعيد من الألتراس؟ اسمح لي يا ريس اكلمك بصراحة اكتر، وتعالى نرصد مع بعض اللي حصل في مصر النهاردة عشان نحلل الأوضاع ونوصل لحل. أول هام يا ريس، دعوات العصيان المدني اللي بدأت من بورسعيد وانتقلت لمدن تانية. ده موضوع مش سهل، وبصراحة
لاحظت ان الحكومة وفريقك الرئاسي يتعاملوا مع دعوات العصيان بخفة لحد لما الموضوع كبر. النهاردة اي مظاهرة تطلع في اي مدينة ممكن تعلن ما يسمى بالعصيان المدني. ما ينفعش هنا ان الحكومة تقول ان ده مش عصيان، وبدليل ان المصالح الحكومية شغالة والطلبة بتروح مدارسها. ممكن يا ريس نختلف على التسمية في اللي بيحصل، لكن لازم نتفق ان قطاعات كبيرة النهاردة من الشعب غضبانة قرفانة زعلانة من اللي بيحصل في البلد ومن حال البلد، وبيقولوا هي دي مصر. في ناس النهاردة من شعبك يا ريس بيترحموا على ايام مبارك. تاني هم يا ريس، هل حضرتك حللت المعنى وراء رغبة بعض المواطنين عمل توكيلات شعبية لوزير الدفاع او للمؤسسة العسكرية لإدارة البلاد؟ ممكن حد من المستشارين يقولوا دي توكيلات شعبية غير دستورية، وانا معاه، بس المعنى السياسي ورا ده خطير ومفروض يقلق مؤسسة الرئاسة، ولازم مؤسسة الرئاسة تحلله، ولازم المستشارين اللي في فريق الرئاسي عند حضرتك يسألوا ويجاوبوا على سؤال: ازاي في رئيس ماسك السلطة من 8 شهور والبعض يفكر يعمل توكيلات غير دستورية لمؤسسة العسكرية؟ ايه اللي بيحصل وخلى الامور توصل لكده؟ ثالث هام يا ريس، ايه هو السبب وراء اصرار مؤسسة الرئاسة في اجراء انتخابات مجلس النواب سريعا رغم حالة الاحتقان الموجودة في الشارع؟ هنكسب ايه يا ريس لو البرلمان اتعمل والبلد ولعت اكتر؟ طب ازاي يا ريس هنعمل انتخابات والدنيا مولعة في بورسعيد والسويس واسماعيلية والمحلة والمنصورة؟ ولا دي محافظات مش هنعمل فيها انتخابات؟ هنرجع تاني ونسأل حضرتك: ايه هو سبب الاصرار على اجراء الانتخابات بسرعة؟ انا عارف اننا لازم نبني مؤسسات الدولة، بس ازاي هنبني مؤسسات الدولة والدولة نفسها ضايعة ومش موجودة؟ صدقني يا ريس، مش مجلس الشعب هو اللي هيحل مشاكل مصر ولا انتخابه. طب ما احنا عملنا دستور قبل كده، هل الاوضاع استقرت؟ ابدا. نزلنا وانتخبنا مجلس شعب وشورى قبل كده، هل الاوضاع استقرت؟ ابدا. وعملنا وعملنا وعملنا. المشكلة يا ريس اكبر من كده بكتير قوي. رابع هام يا ريس، خلينا اوجه الملاحظة اللي جاية لحزب الحرية والعدالة وجماعة الاخوان المسلمين واللي حضرتك بتنتمي ليهم. هل الحزب والجماعة عرفوا نتائج انتخابات اتحادات الطلبة في الجامعات المصرية؟ هل وصلهم خبر خسارة معظم مرشحي الطلبة من الإخوان للانتخابات وإن الطلبة المستقلين هم اللي نجحوا؟ ده معناه إيه؟ أرجوكم يا جماعة الإخوان المسلمين، أرجوكم في حزب الحرية والعدالة، حللوا الكلام ده، حللوا نتائج الانتخابات الطلابية في الجامعات المصرية. كلامي للحرية والعدالة والمكتب الإرشاد، وبقول لهم والله مخلص، صدقوني السلطة خداعة، ومع المصريين بالذات خداعة أكتر. المصريين شعب يتخاف منه، ملوش أمان مع حكام، وفي اللحظة اللي تتصوروا فيها إنكم سيطرتوا مع البلد ومفاصلها فجأة تتأكدوا إن ده وهم. المصريين شعب يبلغ غلبان، بس في الحقيقة شعب جبار، واللي ما كانش عايز 7000 سنة. والله العظيم بنصحكم لوجه الله، راجعوا مواقفكم لصالحكم ولصالح البلد. بعد ما خلصت مع الحرية والعدالة والإخوان، خليني أرجع لحضرتك يا ريس. اسمح لي أن أقدم لحضرتك النهاردة علشان تكون رسالة إيجابية بعد ما عرضنا فيها المشكلات والأزمة اللي فيها مصر، نعرض عدد من الاقتراحات، اقتراحات متواضعة من مواطن بسيط خايف على البلد دي، وأرجو أن حضرتك تسمعها، ربما تجد فيها ما هو نافع علشان نخرج من الكارثة اللي احنا فيها. خلينا نخرج من الأزمة والكارثة السياسية اللي هتدخل بعد كده على الاقتصاد. أي نعم لسه في أكل في محلات البقالة والسوبر ماركت، محدش بينزل يعدي على سوبر ماركت أو محل بقالة ما بيلاقيش فيه الرز والمكرونة والعيش وكل اللي هو عايزه. بس مع الأزمة السياسية والاحتقان اللي في الشارع وتراجع الاحتياط الدولاري ممكن الشعب يصحى يوم ما يلاقيش أكل. وهنا أنا بحذر من نقطة الكارثة أو الانفجار اللي أنا كمواطن بيحب هذه البلد مش عايز أوصل للمرحلة دي خالص خالص. عايز البلد تظل مستقرة. علشان كده اسمح لي يا ريس أقول لحضرتك إن بداية الحل اختلف واتفق معي،
بس بداية الحل ان حضرتك تعلن تأجيل انتخابات مجلس الشعب عدة اشهر. بالعكس، ده ممكن حضرتك تقول لحزب الحرية والعدالة ان ده في صالحهم، يظبطوا ويحللوا اللي حصل بسقوط مرشحيهم في المسائل في الجامعات المصرية. بدليل يا ريس سقوط مرشح الاخوان في الجامعات مش هتفرق لو طلع عملنا الانتخابات بعد 6 شهور من النهارده، بعد 5 شهور، بعد 7 شهور، علشان البلد تهدى شويه، عشان البلد تبرد. تاني اقتراح يا ريس، عاوز حضرتك توجه دعوه حقيقيه ومباشره، حتى لو وصلت ان حضرتك تتواصل بالتليفون مباشره مع قاده جبهه الانقاذ وقيادات المعارضه الحقيقيه الفاعله للقاء عاجل اليوم قبل الغد، بهدف وبنيه فتح صفحه حقيقيه بين القوى السياسيه لفك الاحتقان. ثالث اقتراح يا ريس، انا بطلب من حضرتك ان حضرتك تأمر رئيس الوزراء ووزرائه يسافروا لبورسعيد ويلتقوا بممثلين عن شعب بورسعيد في حضور قادة القوات المسلحة وفتح حوار حقيقي لفك الاحتقان الموجود، وارجو ان يحدث هذا اليوم اليوم اليوم. رابع اقتراح يا ريس، يا ريت حضرتك تطلب من رئيس الوزراء انه يحل مشكلة السولار فورا مع سرعة تدبير موارد مالية ليه، علشان مشكلة السولار بتهدد الامن الاجتماعي في البلد. ما ينفعش حال البلد بالشكل ده ما فيهوش سولار، لازم الحل، ومفيش حاجة اسمها دي ازمة وهنقعد وهندرس وهنحل، لازم فورا تتحل الازمة دي. وامبارح اقترحنا على الحكومة تواصل مباشر مع ليبيا، مع العراق، مع السعودية، مع اي دولة من الخليج، عايزين سولار عاجل. خامس اقتراح، ارجو من سيادتك يا ريس بان كافة الدعوات اللي بتحقق فيها النيابة بتهم مطاطة اسمها اهانة الرئيس، ارجوك يتم سحب هذه الدعوات. لازم حضرتك تتأكد ان شخصكم الكريم وشخص الرئيس ومقامه محفوظ وكرامته محفوظة، ولا نقبل اي اهانة ليها، لكن تصرفات الرئيس واداء الرئيس وقرارات الرئيس حق للجميع ان يناقشوها وينتقدوها. خلاص المصريين اسقطوا الوهية الحاكم، انتهى هذا الموضوع. بلاش يا ريس مؤسسة الرئاسة كل يوم تكسب عداوة جديدة. سادس اقتراح يا ريس، رئيس وزراء ليبيا هيزور مصر اليومين الجايين، ارجوك افتح معاه بوضوح واعرب عن رغبة مصر في التعاون مع ليبيا في اعادة اعمارها، وان مصر عاوزة فتح مجالات التعاون الاقتصادي وفتح فرص عمل امام المصريين في ليبيا، وناخد جزء من كعكة اعمار ليبيا. ده احنا الجيران والجار اولى بالشفعة. انتهت رسالتي ليك سيد الرئيس، وانا قلت لحضرتك اللي عندي والله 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 بضمير مخلص ليك وللبلد، لاننا مش عاوزين الا مصلحة البلد دي زي ما حضرتك عاوزها برضه. ارجوك يا ريس، الوقت بيعدي واستمرار الحال بالشكل ده خطر جدا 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 على البلد، لان المصريين زهقوا خلاص وخايف. ما ينفعش يا ريس هيبة البلد اللي بقت في الارض تستمر كده. اي حد يا ريس النهارده عاوز يعمل حاجة بيعملها. بداية الحل، بداية الحل، لا اقول كل الحل، بداية الحل عندك سيدي الرئيس. ارجو الانصات لصوت عقلكم ولصوت ضميركم. امضاء مواطن مصري. رسالتي للسيد رئيس الجمهورية انتهت، في انتظار تواصل حضراتكم معايا. كلموني من اي تليفون محمول على 2659، ابعتوا رسائلكم على 92 17 6. وهل الرسالة دي ناقصها حاجة نكملها ونبعتها لرئيس الجمهورية خوفا على البلد واللي بيحصل فيها؟ ارجوكم تواصلوا معي. عندي عدد كبير من رسائل حضراتكم عايز اقراها، بفكركم بتليفون البرنامج. كلموني من اي تليفون محمول على 2659، ابعتوا رسائلكم على 92 17 6. كنت بوجه النهارده رساله للسيد رئيس الجمهوريه برصد له الحال وبقول له عاوزين حلول، وقدمت له عدد من الاقتراحات. اتمنى يكون حد سامع من المسؤولين. خليني اخد ايهاب على التليفون. اتفضل استاذ ايهاب. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا باشا، عامل ايه؟ الحمد لله. حقيقة بعد المقدمة اللي سعادتك قلتها أنا ما عادش عندي كلام.
خاصة ان انا يعني مش من الاخوان، لكن انا من مؤيدي الاخوان. نعم. انا اسمي ايهاب بدر ومن التجمع الاول، وجماعة الاخوان المسلمين عارفيننا معرفة شخصية، عارفين احنا بنعمل ايه مع الاخوان، وانتخبنا الاخوان عشان خاطر على امل ان هم يصلحوا البلد، على امل ان يبقى فيه مصالحة، يكون فيه توافق. الاساس ان البرادعي والاستاذ صباحي والدكتور عمرو موسى، الناس دي مش اعداء للاخوان ومش اعداء للشعب المصري. الناس دي لهم فضل برضه على ربنا، وصدقني فضل برضه على الاخوان، لان هم ساندوا الدكتور محمد مرسي. نعم. وساندونا كاخوان مسلمين. خلينا نقول للرئيس مباشرة، انت عايز تقول ايه للسيد رئيس الجمهورية؟ انا بقول للرئيس احنا من الناس لحضرتك والاخوان، فاتمنى ان هو يقعد مع جبهة الانقاذ ومع كل الاحزاب ويسمع لحضرتك ويسمع لكل الناس. هنحترم التراب اللي بيمشي عليه. نعم، يعني هي بداية لان احنا نخرج من المأزق اللي احنا فيه. استاذ محمد، انا هقول لك السبب الحقيقي للمشاكل والازمات. سيدنا النبي قال: ما نزل بلاء الا بذنب وما رفع الا بتوبه. ده طارق الحاج شحاته ابو زيد كاتب بيقول للاخوان بس يا خير انت قلت ان المفتي وافق على الاعدام لبتوع بورسعيد، والنهارده وزاره العدل قالت ان ده ما حصلش وان لسه رد المفتي ما وصلش. انا قلت لحضرتك الخبر ده نشرته تقريبا كل الصحف الاسبوع اللي فات. مساء الفل يا عم خير، من كام يوم كلمتك على موضوع الفيزا بتاعت الناس الغلابه، النهارده موجوده في جميع انحاء الجمهوريه، كان نفسي انت اللي تفتح الموضوع. ربنا معاك، اخوك سعد عابد. استاذ خير، المفروض ان السلطه المعارضه بتتنافس على مصلحه مصر، بس مش ده اللي بيحصل واحنا مطحونين بينهم. وسيدنا محمد قال: اهل مصر في رباط الى يوم الدين. سؤالي: هل ما فيش عقلاء يلموا شمل مصر؟ لك الله يا مصر. احمد عبد الحي. خليني اخد اتصال تليفوني. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا استاذ محمد. حضرتك استاذ مارسيل ارساني. ايوه. يعني ايه ارساني ده بقى؟ ارساني يعني محبوب بس باليوناني. اتفضل. ازي حضرتك يا فندم؟ اهلا بيك. انا بس عايز ازود حاجه على الرساله اللي حضرتك قدمتها للسيد رئيس الجمهوريه. نعم. اول حاجه بالنسبه لخصوص دعوته للاجتماع بقاده جبهه الانقاذ. نعم. انا من وجهه نظري هو لو دعا لاي حوار او لاي اجتماع مع قاده جبهه الانقاذ، جبهه الانقاذ زي الحوارات اللي فاتت هيرفضوا. فليه؟ لان في ازمه ثقه ما بين الرئاسه وما بين الجبهه. لان نتيجه لحوار سابق هو كان دعا لي. لا هقول لك حاجه، كيف نحل ازمه الثقه دي؟ كيف نحل ازمه الثقه؟ نحل ازمه الثقه بان الرئاسه لازم تبين زي ما بيقولوا بالبلدي اماره، يعني تبتدي تتجه خطوه ناحيه جبهه الانقاذ، تحقق مطلب من مطالب جبهه الانقاذ في بادره حسن نيه. نعم. علشان لما يدعي جبهه الانقاذ ان هي تجتمع، هيبقى في الوقت ده الموضوع هيبقى حقيقي، احنا بنفتح صفحه جديده، والا هيبقى زي حوار زي الحوارات اللي فاتت. يبقى احنا عاوزين من السيد رئيس الجمهوريه ان هو يبدا ببادره، بس بادره مع جبهه الانقاذ. يا خير، في ضرب نار عند قصر القبه تحت الكوبري. انا بكر من اشمون منوفيه، انا خايف من بكره. وعادل حسن: ابوس ايديكم اللي عنده حل المشاكل مصر يكتبها وبلاش بخ. يا محمد بيه، انت بتكلم مين في مين؟ اكيد انت بتنفخ في قربه مخرومه. ووجه رسالتك لربنا. ده احمد شهابي، مواطن محبط. الهجوم على مرسي مربح، مفيش كلام. حتى لو انت من مؤيدي رئيس الجمهوريه، احنا هنا مش بنهاجم رئيس الجمهوريه، احنا هنا بنقول ان احنا عايشين في بلد فيها مشاكل، الكل بيجمع على ده، سياسيه واقتصاديه. لما وجهنا رساله لرئيس الجمهوريه، لانه هو الرئيس المنتخب اللي في ايده السلطه، بنقول له في المقابل احنا مش هننتقد فقط، بل هنقدم افكار واقتراحات، ياخد بيها ما ياخدش، يبقى على الاقل انا كاعلام قلت اللي عندي، ولا حد هيسمع كلامك ده. يا خير، بص، في حاجه غريبه بتحصل، ان الحكومه هتموت على قرض صندوق النقد الدولي، مع ان بورصتنا خسرت تقريبا ضعف القرض ده. هو الجزء الخاص بالقرض، يعني بيقال لنا ان احنا القرض لما يتوافق عليه دي شهاده من 173 دوله عضو في صندوق النقد بتؤكد ان اقتصادنا جيد ويقبل استثمارات. قالوا لنا كده. هل لو جه القرض هيحصل ده؟ الله اعلم. خليني اخد مستمع كريم. استاذ علي، اتفضل. اهلا وسهلا حضرتك.
انا سمعت حديث حضرتك طبعا، ومش عارف اقول ايه برضو فوق الكلام اللي حضرتك قلته، بس يعني كان حلمي كان وانا شاب ايام النظام السابق ان ثوره تحررنا من كل شيء، ولما حصل وتحررنا من كل شيء استنينا ان احنا نبني. طبعا ما فيش اي حاجه من الكلام ده حصلت يعني. وممكن عندي شعار اديني متر ارض ولتر ميه ازرعهم اطلع منهم ايه اقدر اكل، وكل واحد فينا يقدر ياكل. نعم، بس هل يعني في رسالة او حاجة تنهي بيها كلامي لرئيس الجمهورية؟ يعني اتمنى من رئيس الجمهورية ان هو مشروع النهضة، مشاريع كتير اتقدمت وناس كتير اتقدمت، ولا مشروع من الكلام ده هو كله تحقق حضرتك خالص، زي يعني ما يكون بننفخ في قربة مقطوعة زي ما بنقول يعني احنا نتمنى ان يكون في اطلاق من رئاسة الجمهورية لأي مشروع من المشروعات اللي اتقالت، بس قبل ده لازم يفك الاحتقان السياسي. امين يا رب. يكون في حد سمعك يا عم خير. اخوك سعد عابد. الله يكون في عونك. البرنامج ده هيجيب لك الضغط ابو ادم القاهرة الجديدة. لا يا عم ابو ادم مفيش ضغط ولا حاجة، احنا زي الفل، مفيش بس الا شويه جيوب انفيه. فاسمحوا لي ان انا كده يوم السبت الجاي المفروض ده ميعاد برنامجنا من 3 ل 4، بس انا اعتذر عن الظهور في هذا اليوم. البرنامج هيحتاج يوم السبت القادم علشان احنا اصحاب واصدقاء. رايح اظبط مناخير جيوب انفيه. هنطلع فاصل. نانسي النهارده على الميكسر، نسيت اقول لكم، وعايز اقول لكم الاهم ان برنامجنا كان اليومين اللي فاتوا كنتوا تحسوا ان القطعات فيه كتيره. علشان ايه؟ كان رئيس محطة راديو مصر اخويا وحبيبي ماهر عبد العزيز كان خارج مصر، كان بيسافر بره مصر يومين في رحلة عمل، فالواحد عرف يمد البرنامج زي ما هو عايز. الحاجة التانية نانسي ما كانتش معايا على الميكسر، يبقى احنا عرفنا مشكلتنا مع ماهر عبد العزيز ونانسي. النهارده جم على راديو مصر، وبالتالي هنطلع فاصل. كلموني حضراتكم من اي تليفون محمول على 26 59، بعتوا رسائلكم على 92 17 6. انا متزوج من 7 سنوات وكنت مقدم في مشروع ابن بيتك. طب انت ما قلتليش بقيه الرساله. استاذ محمد الرئيس وعدنا بتاجيل اقساط التاكسي 2 سنين وده ما حصلش. ده السادات. احمد بيقول لي انا خلصت فلوسي، ارجوكم كلموني انتوا. حاضر يا احمد. عن ماذا تبحث المباحث في اقسام الشرطه والمسجلين والذين عليهم احكام لا تنفذ؟ محمد بيه انصح نفسك، ان شاء الله الحل خليه لنفسك وكل عيش. يا عم خير انا عايزك تعمل حلقه عن مشروع ابن بيتك. الرسالة تكون من الرئيس مخلصة وشاملة لدكتورة هدى. مساء الخير، ربنا يصلح الحال، علشان كده بهوقت على الآخر. أنا بحبك لأنك صوت الحق. مجد حلمي سواق تاكسي. أستاذ محمد أنت بتدب في مالطا، مفيش فايدة، البلد بتضيع. ده الكلام اللي يجيب وراه. ودكتور أحمد الكعك بيقول لي برضو بتدب في مالطا. لا يا عم أنا بقدم في راديو مصر وجوه مصر. حسبي الله ونعم الوكيل في كل الظالمين. ده عادل البري. يا عم محمد دي ثوره مضاده اللي عمل موقعة الجمل، ومحمد محمود ومجلس الوزراء هم اللي في بدايه التحرير. وعلى فكره عم شفيق كان قالها سوف اعيد الامن في 24 ساعه، عشان هو وكتير منسق الثوره المضاده وكمان الاخوان في الضياع. انت ما خليتش وراك ورا. وفي اللي بيقول لي يا محمد يا خير مره واحده خليك منصف، شكلك بقى وحش وانت بتدعي الوطنيه. دي رسائل مرسله كده. اثبت لي، قول لي، يعني هو اللي ينتقد او يقول او يقدم الحل. يا راجل ده اللي يسمع حلقات البرنامج ده هيلاقي كل يوم لساني نشف والواحد عمال يقدم اقتراحات. جيولوجي ابراهيم بيقول لي بتقدم في بلطة. ويا استاذ محمد انت بتكلم مين ولا حد سامع؟ وبقى بين خالد الجزاوي. وفي اللي بيقول لي يرضيك اللي حصل مع ساويرس. وفي اللي بيقول لي انا ندمت ان مصري لا يصلح الله بالبلد حتى يصلح الرئيس من نفسه. ده احمد الجندي والمواطنين ايضا يعني. واني ارى ما لا ترون. ربنا يجزيك يا خير على هذا الخطاب ويحفظك. محمد سعد الدين. احنا مش هنقول غير يا رب يا استاذ محمد، قول لمصر كلها تقول يا رب. يا عم خير انا عايزك تعمل حلقه عن مشروع ابن بيتك. حاضر، دي رساله ثانيه جايه لي. هاخد اتصال تليفوني. استاذ هيثم. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. استاذ خير، اهلا بحضرتك. اولا بوجه بس الشكر لراديو مصر، وبس بعتبر ان الاعلان بتاع حضرتك ده عباره عن استطلاع راي كل المصريين بيسمعوه. انا شايف فيه بصراحه خير جدا ان شاء الله، ويا رب المؤسسه الرئاسه تسمع ان شاء الله. هو يا فندم المشكله الحقيقيه دلوقتي فهي ان الرئيس مرسي يقدم ولو خطوه بسيطه
ناحيه جبهه ما ده اللي كان بيقوله استاذ ارساني يعني. ايوه يا فندم، انا بس عاوز اكد على حاجه. اتفضل. لابد ان الحوار ده ينتهي على اتفاق معايير نمشي فيها كلنا، اللي هي قوه القانون في البلد والاداء اللي بتطبقه، واختار المعايير اللي هي بتمثل كل قياده في البلد ديت، لازم تكون حسب يعني الرجل المناسب في المكان المناسب. اتمنى يكون ده وصل يا استاذ هيثم. يعني محمد عبد الله سواق نقل شرقيه، قصه السولار ارجوك افتحوها كتير، ده حرام بنموت يا ريس، علينا اقساط والتجار ما بترحمش. طبعا ده سواق نقل مع عربيه شاريها بالقسط علشان يشتغل عليها، لو بيشغلها في اليوم طلع له 50 جنيه 100 جنيه 200 جنيه يا عم، عشان ما حدش يقول لك دول بيكسبوا كتير. لو هو مضيع اليوم ده وواقف على محطه البنزين وراح فول التانك بتاع النقل وبعدين خلص مشواره ورايح جاي، ما عايز يمون تاني، فبقى يشتغل يوم ده اذا كان في شغل، ويريح له 3 ايام، مش يريح ياخد عياله ومراته ويقعدوا قدام المحطه عشان يمونوا سولار. عشان كده انا قلت من الاقتراحات النهارده لرئيس الجمهوريه، ارجوك حل عاجل لمشكله السولار، لان دي بتهدد الامن والسلم الاجتماعي في البلد، وده كلام مش انشا، ده كلام حقيقي. هاخد اتصال تليفوني. استاذه امال اتفضلي. عماد معلش ازيك يا عمده؟ الله يسلمك يا محمد. اتفضل يا محمد. دلوقتي انت عمال قلت مقترحات وقلت المشاكل وقلت ده كله، في عز المشاكل دي ما اتكلمتش على مشكله تاكسي رامي قبل اللي هو وعد بحلها في البرنامج بتاع انتخابات الرئاسه، ولما كان مع الاستاذ عمرو الليثي بيقول لك ان انا ما اقدرش اشيل الاقساط، انا ممكن اجلها سنه او سنتين. لا يا سياده الرئيس، انت وعدنا في برنامج الانتخابي ومعانا السي دي بيقول ان احنا اتسرقنا وان ثمن العربيات بتاعتنا 48,000 جنيه. يجب عليك ان تحقق ما قلته، والا يبقى انت بتضحك على مصر كلها، مش بتضحك علينا احنا كفئه من الفئات. طيب الرساله وصلت، واكتر بالرساله طالبه بحل مشكله التاكسي الابيض يعني، ووزاره الماليه يعني قالت انها هتحل، بس كل يوم حضراتكم كسائقوا تاكسي ابيض بتثيروا هذه القضيه ومع ذلك لا احد يحل يعني. مساء الخير يا استاذ محمد، انا بوسي من اكتوبر، بحترمك قوي انا وكل اصحابي، بشكرك. يسلم بقك يا خير، انت عبرت على ملايين المصريين يا عم. خير برضو عايز حلقه عن ابن بيتك. مال ابن بيتكم النهارده؟ انا حاسس انك بتنفخ في قربه مفرتكه مش مخرومه. لا شوفوا بقى الرساله دي اللي جابت بالاخر، بيقول لي لو ابو الهول نطق يبقى في حد يرد عليك، ويبقى قابلني في شقه تعبان. ماشي، انا ما اعرفش اسمك بس هقابلك ان شاء الله، هيبقى في رد. ريح نفسك. الجماعه وحزب الحريه والعداله، اخوك محمد صلاح، ما حدش بيسمع. احنا بنحبك لان انت بتقول اللي جوانا وكلامك منطقي جدا. انت بتكلم نفسك، انت طلبت من الرئيس التحقيق في كلام مخيون بتعيين الاف الاخوان بمناسبه قضائيه، ماذا تم في هذا البلاغ؟ والله انا قلت وحضراتكم بتسمعوا. في اللي بعت لي الرساله، ارجوك قراءه هذا الرد كاملا. دكتور احمد جلال، انت بعت رساله طويله قوي، وانت لو قدامي وتشوف الشاشه عندي كميه الرسائل عايز اقرا اكبر كم منها. ربنا معاك. ده شيرين مصريه حزينه على مصر. وهاخد اتصال تليفوني. استاذ ايهاب. ايوه مع حضرتك. كنت عايز اقول لحضرتك حاجه. دلوقتي راديو مصر في النشره بيقول مثير الشغب في المنصوره وفي بورسعيد وفي القاهره. انا نزلت نفسي وبصيت على الناس دي مش مثيرين شغب. طب خلينا نحدد مع بعض، حضرتك متحفظ على وصف هؤلاء بانهم مثيري شغب. مثيري شغب. طيب في ناس متضايقه، في ناس متظاهرين، في ناس قوى سياسيه، فيهم مطارب نقعد معاهم ونشوف في ايه، مش كل يوم من 32 28 في 3-4 محافظات. ده طبعا مش طبيعي خالص يعني. نعم، ما احنا جزء من الحل النهارده قدمناه للرئيس، ان الحكومه تطلع على بورسعيد تحاور شعبها في حضور بعض قاده القوات المسلحه ونوصل لصيغه. ما احنا يا اخوانا احنا مصريين، دول مش اعداء. ما ينفعش التلفزيون واحد تفتح ناحيه يقول لك متظاهرين، تفتح الناحيه الثانيه يقول لك مثير الشغب. انت رايك ايه؟ هل ما فيش مثير شغب في مثلا؟ اكيد في مثير شغب في النص، بس الناس اللي نازله زعلانه اكيد في سبب برضه انها تبقى زعلانه. الناس المتضايقه بتنزل، الناس متضايقه، مش كل الناس مثير شغب. انا معك يعني، بس خليني اقول ان الرساله توصل للعاملين على اداره محطه راديو مصر ويشوفوا التغيير، هل هم مثيروا شغب ولا متظاهرين؟ والله كل الحال بقى ملخبط يا استاذ ايهاب.
زي ما بعت رسالة عظيمة لرئيس مصر، عايزين رسالة لشعب مصر، تعقيد شرطة أيمن. حاضر يا أستاذ أيمن. أخوك وائل جبر بيقول ناقصها الرئيس يسمع الإخوان شوهوا صورتهم قدام الناس، أين مشروع النهر؟ مصر الغالية اتباعت بالرخيص ومنه لله، وشتموا المجلس العسكري أيام طنطاوي وسلمنا تسليم آلي ده دكتور حسام، واللي فيه بيقول لي انت بتلفخ برضه في أبرة مقطوعة، والله يكون في عونك وعنا. وفي اللي بيأيد يوم من أيام مبارك. أرجوك تقدم ميعاد البرنامج شوية عشان بنروح نصلي العصر. عايز أقول لحضراتكم البرنامج بيتذاع على اليوتيوب بعد ساعة من بثه على الهواء، واللي يدخل عايز حضراتكم تتواصلوا معايا برضه على صفحة البرنامج على الفيسبوك مصر في ساعة. يعني بس لو في تواصل وانا برد بنفسي، مفيش حد ادمن للصفحه دي الا انا يعني، فيعني تواصلوا معايا. وفي اللي بيقول لي ارجوك تقدم ميعاد البرنامج. انا بعيد قرايه الرساله تاني، شفتم بقى عشان الرسائل بتيجي ورا بعضها. سلبيه الشعب وعيب الرئيس انه لا يتعامل بشده مع هذه المهزله. ده محمد درويش. بحبك وبحترمك جدا يا استاذ خير. البلد كانت خربانه ايام المخلوع، بس كان البلد فيها امان، ما كانش فيها بلطجه. بحترمك تاني. ده ناصر سعد سائق. كلامك الى السيد الرئيس في منتهى الاهميه وفي حل الازمه. ارجوك يا استاذ محمد شوف اي طريقه توصل بيها الاقتراحات دي للرئيس. هو في اكتر من ان بيسمعني عشرات الملايين، واكيد جزء منهم من حزب الحريه والعداله، ووارد حد من قاده الاخوان المسلمين بيسمعوا، ياخدوا الحلقه يدوها للرئيس. واكيد الرئاسه، ما اعلمه بشكل شخصي ان مؤسسه الرئاسه تستمع لهذا البرنامج. انا بحمل مسؤوليه اللي بيحصل في البلد لجبهه الانقاذ وبلطجيه النظام. ليكن تعاملنا مع دكتور مرسي كرئيس في نظام برلماني. هطلع فاصل. نانسي قالت لي اطلع فاصل. انت بتحلم يا خير ولا كلامك يهمهم؟ هم وصلوا للحكم ويجعلوا عامر امضاء مواطن مصري. يا استاذ محمد ما تتعبش نفسك، قلبي على مصر انفطر وقلب الرئاسه على حماس وقطر. ده احنا بقينا بندي شعر دلوقتي. اللي يحب مصر يفتح الطريق لاهل مصر. عيب عليكم من المصريين، مش ده الحل. ده من استاذ محمد هاشم. طبعا محمد هاشم حد يبعت رساله ويسبق اسمه بيقول استاذ. وفي اللي بيقول لي انت منافق لانك بتقبض مرتب مين؟ مرتب راديو وغدا تلفزيون. يا عم بدي لك الفيز بتاعتي، بتعالى سددها، ما تبصلناش في اللقمه. في رسائل تانية. لا نقلب الصفحة، ما أنا عندي كمية صفحات. خراب البلد على إيد الإخوان، مستحيل يسيبوا البلد. ده تامر بالبيس. والله الموضوع جزء نزول الجيش للشارع هو الباقي بالمنطقة. يا بختك يا إسرائيل. الجيش هو الحل. هاني الشعيني. مع احترامي الشديد لشخصك الغالي، سؤال لو سمحت، هو الرئيس محمد مرسي أو الرئاسة موجودة وبتسمع ده؟ أنا حسن مش كل المعارضة هم الشعب. انا معاك. مين قال ان المعارضه هي كل الشعب؟ لا طبعا. يا خير ممكن نغير اتوبيس المسؤولين بقطر كبير بسائق كفيف. احمد غزال ده بيقلس. كنت مره اقترحت، قلت لو عملنا اتوبيس حطينا فيه 100 واحد بس وديناهم الصحراء الغربيه، بس قلت انا هحطهم في فندق 5 نجوم يغيبوا عن مصر سنه، اكيد حل البلد يتصلح. ده بقى احمد غزال قال لك لا، ده احنا نجيب قطر كبير ونحط فيه عدد كبير من الناس وعلى رأسهم المسؤولين، واللي يسوق القطر ده سواق كفيف. يا راجل يا طيب، انا بقول كلهم مصريين. في رسالة جاية لي بتقول لي لو الرئيس عرض مطالب جبهة الإنقاذ على الشعب في استفتاء هتترفض باكتساح. طيب لو انت قلت الكلام ده يبقى خلينا نحتكم للشعب، انما انت ايش عرفك؟ وارد تترفض وارد ما تترفضش. انا الدكتور احمد العجوز. المفروض يا خير يعين نائب ويا ريت من الجيش وتكون له شخصيه حوار وقادر على لم الشمل وضبط النفس. وفي رساله تانية بتقول لي انت مش قلت اقتراحات قبل كده؟ كان مين سمع بيها؟ دي بقى الرسائل اللي بتجيلي فرانكو عربي مكتوب بالانجليزي. يا ترى حد سمع عن الغاء قانون صلاحيه المنتجات الغذائيه المستورده؟ لا، انا اول مره اسمع عنه. مساء الخير. والله السولار بيتهرب من شركه مصر البترول فرع مستورد بطريقه ممنهجه مع الموظفين ده مواطن مخلص. لا انا هبعت الرساله دي لوزير التموين. اللي هو السولار بيتهرب من شركه مصر البترول فرع مستورد. استاذ محمد احنا تعبنا. الغلاء اروح فين انا وعيالي؟ ابو مؤمن. وتحيا مصر وماضيها بالبوب.
ربنا يستر على مصر والنبي خير. قول لأولاد مصر يحفظوا عليها. أخوك أبو جنة، حقيقة أراك قد أصبت يا ابن عم خير، والله يرحم والدي وأموات المصريين وأموات المسلمين جميعا. وأقول لكل مصري أنت حر ما لم تضر الله رب العالمين. مطلوب من المعارضة تقديم بعض التنازلات أيضا لإيجاد حل وسط. أنا بسمع صوتك، نفسي أشوفك على الشاشة عشان نعرفك. ما تشوفيش وحش، ما حدش عارف بقى يعني، أو ما تشوفش وحش، لكن قريبا هتشوفونا إن شاء الله خلال أسبوعين 3 يعني. هانت والإعلانات نزلت دلوقتي على الدايرة والمحور. لو في خير يا خير أرجوك تبني وتفعيل مبادرة وسام لكل مصري إنقاذ بلادنا. يا عم أنا قريت البتاعة دي مش فاهمها خالص. وسام لكل مصر يعني أروح أودي وسام للمصريين؟ أنا عندي حل يشارك فيه الشعب بالمال والأيدي العاملة بإنشاء شركات مساهمة لمشروع لفاروق الباز قيمة سهم 100 جنيه. ما أنا عايز أقول لك ما أكثر الحلول، لكن الأهم التنفيذ. أنا مشفق عليك يا خير، وريح نفسك، كان غيرك قدر يخليهم يسمعوا كلام المعارضة. أنت قلت كل اللي عايزين نقوله، بس نتمنى الرئيس يسمع. أنا عبد اللطيف من الفيوم، عاوز الرئيس يحل مشكلة السولار. والله قلنا له نانسي مزعلك خالص، خليها تقدم البرنامج يوم. محمد الضو، وانا اقعد مكانها على المكسر، عارف مش هتسمعوا صوتها يوميا. شكرا لبرنامجك ويا رب يسمع. ده ياسمين، بذمتك مين احلى، ايمان ولا نانسي؟ احنا هنقعد نعكس على الهوا؟ اللي بيتكلموا كده يعني ده اذاعه محترمه. يلا هات يا نانسي مين معانا. سيد، قول يا استاذ سيد. سلام ورحمه الله. المهندس سيد خليل مع حضرتك. اهلا بحضرتك. الافكار والكلام ده كويس قوي، لكن التنفيذ اهم. اول حاجه التوافق، ثاني حاجه وانا اللي يهمني التنفيذ. انا بقول والاسم سيد خليل، حلول لازمه المرور موجوده، وعند وزير النقل وعند الاداره العامه للمرور، ويا ريت يهتموا او يطلبوا الناس الكفاءه اللي قادرين يحلوا ومش عايزين فلوس. اللي يقول لك عايزين مليار و2 مليار، الحلول موجوده واتسلمت لهم واشرفنا على تنفيذها ونفذوا جزء منها. نتمنى انهم ينفذوا الباقي. معلش لان انت جاي في اخر 30 ثانيه قبل ما انهي. استاذ محمد، المناطق الصناعيه في العاشر من رمضان كل الصرف على الاسفلت. شكرا ليك على الرساله، وارجو منك ان تضيف ان نسبه خراب البيوت بسبب نقص الوقود ستنفجر. امضاء سائق من امس مش لاقي سولار. قول لوزير الاسكان هنفرح امتى بشقق الاسكان. المشكله مش هتتحل الا لما نتجرد من مصالحنا الشخصيه. واحييك على ثباتك الانفعالي. تامر زغلول، طبيب نفسي. اشكرك يا عم تامر. دي اخر رساله. لا في رساله جايه لي نانسي مش ده احمد شهابي بيقول لي صورتك في الاعلان اللي في المهندسين جامده. سيبك انت، ايه الشياكه دي يا عم؟ كنا مأجرين البدله. ما تنسوش ان انا يوم السبت مش هطلع ان شاء الله، ان شاء الله ربنا يحيينا. وكاصدقاء عندي تعب كده، راح اظبط مناخير شويه، جيوب انفيه، ولازم راحه شويه، وكفايه انفعال. يا رب يوم السبت ان شاء الله يعدي على خير. موضوع الحكم في قضيه مجزره بورسعيد تكون الدوله واخده بالها ومأمنه البلد بالكامل. بشكر حضراتكم، بشكر نانسي، بشكر نبيل في الاخراج. كان معكم محمد علي خير، ويا رب مصر تكون في خير دائما يا رب، واحفظها اللهم امين. سلام عليكم.